طب سمعنا حاجة من توشيح الفجر يا شيخ إياب. حاضر. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير سبحان الأول هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو على كل شيء قدير عفوك ورضاك يا يا رب عفوك ورضاك وحسن لقاك وحلمك على من عصاك يا أكرم الأكرمين يا أنا يا إلهي ما عبدت سواك أنا يا إلهي أنا يا إلهي ما عبدت سواك قدست أحببت ذكرك وارتقت بمشاعري أحببت ذكرك وارتقت بمشاعري في ظل فضلك للعلا فإذا عصيت فأنت أكرم غافر وإذا أطعت فمن نعيم رضاك أوجدتني وخلقتني أوجدتني وخلقتني ورعيتني لولاك ما كان الورى لولاك الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله يا من إذا مشى يسبقه النور وإذا تكلم أخجل البدور وإذا ركع أو سجد يقول أمتي يا غفور الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وأصحابك أجمعين صلى الله عليك
صلى الله عليك والحمد لله رب العالمين.